إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. الكعك والفطائر والبسكويت والبراونيز والكب كيك. نحن نحبهم جميعا، وهذا أمر مؤكد. نريد أن نصنع أجمل وألذ الأطباق لضيوفنا وجيراننا وأحبائنا بقدر ما نحب أنفسنا، وأن نجعلهم سعداء أيضا. لكن في بعض الأحيان لا يمكن أن تكون الحلويات والمعجنات التي نصنعها هي ما نريد. أين نحن مخطئون؟ في الواقع، لديهم حلول سهلة للغاية وحيل بسيطة جدا تنقذ الأرواح عندما تعرفهم. بمجرد أن تعرف هذه الأشياء، فإن كل حلوى تقوم بإعدادها سيكون لها الاتساق المثالي، وستشعر وكأنك طاهٍ للمعجنات بينما يأكل الناس أصابعهم. إذا وضعنا مئازر المطبخ، فنبدأ. ملاحظة: قد ترغب أيضا في التحقق من المحتوى الخاص بنا بحثا عن حيل أخرى تجعل الحلوى أسهل. اضغط على العلبة على المنضدة عدة مرات قبل وضعها في الفرن لتجنب فقاعات الهواء. بهذه الطريقة، سيخرج الهواء المتبقي من خليط الكيك وستتخلص من فقاعات الهواء المتبقية على الكيك. استخدم المسواك لمعرفة ما إذا كانت الكعكة مخبوزة. إذا التصقت قطع الكعكة بعود الأسنان الذي أدخلته في الكعكة، فهذا يعني أنها ليست جاهزة. يمكنك تجاهل وقت الطهي في الوصفة هذه المرة والانتظار لفترة أطول قليلا، حتى لا يسقط شيء على عود الأسنان. أخرجها من الفرن عندما تبدأ حواف ملفات تعريف الارتباط في التماسك. إذا انتظرت حتى يتجمد كل شيء قبل أن تخرجه من الفرن، فقد تسقط أثناء تناوله وجه مبتسم. تأكد من تغطية الشوكولاتة أو رقائق الفاكهة تماماً بالدقيق قبل إضافتها إلى المزيج. بهذه الطريقة، لا تغرق هذه القطع في القاع ويتم توزيع النكهة بشكل متساو. احرص على استخدام حصيرة سيليكون للخبز. إن حصائر الخبز المصنوعة من السيليكون، والتي يمكنك استخدامها أيضاً كطبقة لف العجين، لا توفر لك سهولة التنظيف بعد ذلك فحسب، بل تساعد أيضاً في خبز ملفات تعريف الارتباط بالتساوي. لا تملأ الدقيق مباشرة في كوب القياس، ضعه في كوب القياس بملعقة. عند قياس الدقيق الذي ستضعه في الوصفة، لا تغمس كوب القياس مباشرة في الدقيق. بدلاً من ذلك، أملأ كوب القياس بمساعدة الملعقة وصفر الفائض بالسكين. بالطبع، إذا كنت لا تريد أن يتم الخلط بين الحجم، لا تتردد في إضافة الملح للحلوى. إذا كنت تعرف فقط كيف ينضج الملح في الحلويات. على سبيل المثال، يمكنك إضافة الملح لجعل نكهة الشوكولاتة أكثر شيوعاً في كعكتك. بمعنى آخر، يتميز الملح بأنه يغلب على المذاق السكرية في الحلويات. تذكروا: اترك الكعكة نصف ساعة لتبرد قبل طلاء الكيك. إذا أخرجت الكعكة من المقلاة قبل أن تبرد، فسوف تتفتت الكعكة ويذوب الغلاف عليها. لذا فإن كل عملك الشاق يذهب هباءً. لذلك بعد أن يخرج من الفرن انتظر نصف ساعة ثم انتهي من عملك المتبقي. ستحدث إضافة الدقيق إلى الوصفة بعد غربلتها فرقاً كبيراً في نهاية اليوم. لا تخجل. بدلاً من إضافة الدقيق مباشرة إلى الوصفة، قم بنخله واتركه يتطابق مع المكونات. ستلاحظ أن مذاق الحلوى التي تصنعها بالدقيق المنخل، سواء كانت كعكة أو فطيرة، مختلف تماماً. استخدم زيت جوز الهند لتقليل الشوكولاتة المذابة. إذا كنت ستستخدم الشوكولاتة المذابة للطلاء، فإن نقاوتها مهمة.
طريقة جعله رقيقا هي إضافة قطرة من زيت جوز الهند. يكفي قطرة أو قطرتين، لكن احرص على عدم تفويت الكثير. ضعي كعكات السكر في الثلاجة لمدة 15 دقيقة قبل وضعها في الفرن. من خلال القيام بذلك، لا تمنع الزبدة من الذوبان في الفرن فحسب، بل تضمن أيضا أن يكون شكل ملفات تعريف الارتباط الخاصة بك أكثر كمالا. إذا لم تستطع إيجاد بيئة جافة ودافئة لارتفاع العجين، اتركه في الفرن المسخن لفترة قصيرة. نرفع درجة حرارة الفرن إلى 90 درجة. أطفئه بعد أن يسخن. ثم نضع العجينة في الفرن وانتظر حتى ترتفع. بكل بساطة.